بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. إخواني أخواتي الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ارتأيت في هذا الفيديو إن شاء الله الرحمن الرحيم أن أقدم لكم في موضوع هذه الحلقة هو الفرق بين الذكر وأنثى البادجي. ما هو الفرق بينهما؟ ردا على سؤال الأخ الفاضل محمد المهدي من المغرب، على سؤاله الرحمن الرحيم سنقوم بطرح جواب عن طريق فيديو للتوضيح أكثر. كما نشاهد الآن عندنا هنا بعض طيور البادجي، سنقوم بإظهار الفرق بينهما. تعالوا. هذا إخواني الكرام هو ذكر البادجي، وما هو الدليل على أنه ذكر البادجي هو أن لون كير البادجي يكون أزرق، يكون إما أزرق أو في هذا اللون. بعض الأشخاص الذين يختلفون في الآراء. هذا ذكر، هذا كما نشاهد إخواني الكرام ذكر يأكل أصبعي. هذا ذكر وهذا ذكر أزرق، وهذا ذكر يميل للون كما نقول اللون البرتقالي أو اللون البرتقالي الباهت. تقريب الصورة، هذا هو اللون، هذا ذكر وهذا ذكر. أما بالنسبة للأنثى يكون لونها كير إما أبيض أو بني. أبيض يكون في الأنثى صغيرة السن. هذه أنثى بالغة، كما نرى، أنثى بالغة جميل جدا. يكون اللون إما بني غامق أو بني باهت. هذا هو درسنا هذا اليوم. إذا أعجبك هذا الفيديو لا تنسى الضغط على زر المشاركة وزر الإعجاب لتعم الفائدة. في رعاية الله.